السلام عليكم، مرحبا بكم على قناتي تعلم الفرنسية مع خديجة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكتمتعوا بصحة جيدة. احنا على ابواب رمضان، الله يبلغنا رمضان وحنا لا فاقدين ولا مفقودين، والله يجعلنا فيه من المغفورين يا ربي امين. اذا نبداو بسم الله على بركه الله. الدرس ديالنا ديال اليوم العنوان هو ديال الدرس الماضي، هو ادوات المعرفه المدغمه او الادوات المدغمه. هي ان حرف اداه كتجمع مع حرف كيتدغموا كيعطيونا واحد المقطع الصوتي اللي غيسهل علينا النطق. les articles définis contractés. بسم الله. دونك عندنا اليوم لا بريبوزيسيون دو. في الحصه الماضيه شفنا لا بريبوزيسيون ا، تتمه هي لا بريبوزيسيون دو. لا بريبوزيسيون دو هي حرف الجر لي يعني كنقولوا في العربيه ديالنا هذا الدفتر لفاطمه، هذه الكره للاولاد، يعني ديال بالدارجه ديال قلم ديال فاطمه، ولا الكره ديال الدراري بالدارجه بالفرنسيه هي دو ياك. دونك غنشوفوا هنايا دو الا زدنا عليها لو يعني غنقولوا دو لو كتعطينا دو. ما يمكنلناش نقولوا دو لو لتسهيل النطق، حيت كيجي حتى في القراءه ديالو ثقيل دو لو. في القاعده ديالو دو شنو اللي تيخلينا نفهمو اكثر هما الامثله. اذا كنقولوا لا بورت دو لو غاراج. بالنسبه لاي واحد غادي يكون مبتدئ في الفرنسيه غيفكر بانه منين يبغي يقول الباب ديال الكراج غيقول، حيت الكراج قلنا التعريف الا عرفنا الكراج يعني الكراج ديال الدار ولا عرفناه لو غاراج يعني عارفين علاش كنهضروا. اول حاجه غتفكر غتقول الباب ديال الكراج غتقول لا بورت دو لو غاراج، حيت هذا التعريف ديال المذكر المفرد، ولكن خطا لا في النطق ولا في الكتابه. كنقولوا لا بورت دو غاراج، الباب ديال الكراج. مفهوم؟ دو لو راه ما كايناش في اللغه الفرنسيه، ما كنقولوش دو لو، دو. نكملوا عاوتاني دو هي راه نفس القاعده ديال غير هي في كتعطينا او في المفرد، وكتعطينا بالنسبه الى زدنا عليها لو كتعطينا او في المفرد، وإلا زدنا عليها لي كتعطينا او باكس في الجمع. وهنا في دو كاينه دو و دو بلس لي كتعطينا دي. دو الا غنقولوا دو لي لا كيولي في بلاصتها دي. هادو تيتدغموا تيعطيونا هاد المقطع الصوتي. نجيو هنايا كاينه هذا كنقولوا له لارتيكل ديفيني كونتراكتي ديال الجمع. الامثله كيشرحوا لنا اكثر. هنا كنقولوا لا فيت دو لي مير، ولكن خطا، ما عمرها ما كتقال ما كتكتب. ملي كنبغيو نقولوا دو لي الجمع ديال المذكر ولا المؤنث تالي بير نفس الشيء المذكر ولا المؤنث، يعني كنقولوا لي ديما كيجمع جمع المذكر والمؤنث، لو ولا هما اللي تيفرقوا لينا. اذا كنقولوا لا فيت دي مير، لا فيت دي مير عيد الامهات. هاد لافيت كتقدر نقولوا بها عيد الامهات، ونقدروا نقولوا حفله الامهات، كتعني حتى حفله. لافيت المعنى ديالها الاخر هي حفله، ولكن هنا كنعنيو بها عيد الامهات. الفرنسيه راه فيها كاين المعنى ديريكت، المعنى هذا، ولكن بعض المرات الكلمه كتعطي معنى اخر على حسب الجمله فين تحطات، على حسب الجمله كتعطي المعنى ديالها. اذا نكملوا هادو هما اللي فيهم التغيير، يعني دو لا كتعطي دو لي كتعطي دي. راه كنعاود غير خصوصا كنركز وكنعاود انا ديما تنقولها ونكررها في كل مره المبتدئين اللي بداو معايا من اول حصه لدابا راهما غادي زعما في واحد مهم، راه كيفهموا مزيان النطق عندهم مزيان، حاجه يقراوها مزيان، لان درنا المقاطع الصوتيه بحال كاع
غاج. قلنا بان الجيم ملي كيكون عند حداها ا و اي و او كتنطق ج، وفاش كتكون عندها او اي و اي كتنطق ج. نكملوا هنايا ما كاينش تغيير. علاش خليتهم هنا؟ حيت هادو ما فيهمش تغيير. دو الا زدنا عليها لا كتبقى دو لا. دو مع لا مع أداة تعريف ديال المؤنث المفرد كتبقى دو لا. لي كلي دو لا فواتور. لي كلي دو لا فواتور. هاد لي كلي شفناها ملي درنا الحروف التي لا تنطق في الأخير. قلنا هاد الاف ما تنطقوهاش. نرجعوا لهذا الفيديو هذا اللي ما شافوش راه غادي يلقاه في البلاي ليست. لي كلي دو لا فواتور. هاد فوا حتى هي شفنا النطق ديالها و، قلنا و وخلاص. النطق الاخر عادي او في الاخير لا تنطق. دو ملي كنزيدوا على ال ابوستروف. هاد ال ابوستروف نعاود غير واحد التذكير صغير ديما تنديروها ملي تكون الكلمه اللي من بعد منها كتبدا بفويال بحرف عله. دو ال apostrophe le jouet de l'enfant. هنا مفاتيح السيارة. هنا لعبة الولد. لعبة الولد le jouet de l'enfant. مفهومه القاعده هنايا. ركزوا لي غير على القاعده. الامثله ممكن نبقاو كل مره نديروا الحصات ملي غنديروا ان شاء الله الكونجيغيزون ديال الافعال. هاد هنا ما درتش الافعال كاع، درت غير الاسماء الجمل الاسميه. ملي غنديروا الافعال الامثله غيجيو. ملي غنعرف القاعده غير غنشوفها غنعرف صافي هذيك راه دو علاش منين جات. اللي مهم عفاكم درت واحد الانتباه هنايا. كاينه واحد الملاحظه مهمه جدا انتبهوا لها حتى هي وكتبوها باش تعقلوا عليها. لا يجب الخلط بين دي اللي هي أداة نكرة تخص الجمع الغير معرف. دي اللي كتخص الجمع الغير معرف. مثال ديزاربغ أشجار. ما قولش الأشجار حيت إلا قلت الأشجار غنقول لي زاربغ ياك. لي زاربغ اللي مثلا كاينين هنا ولا المهم عارفاهم انا كنديزيني يعني كنحدد شي حاجه اللي عارفاها. ولكن دابا قلت اشجار يعني واحد الاشجار. فرقوا بيناتها. هذه راه اداه نكره بالنسبه للجمع. دي زاربغ دي كايي دي غوب دي غو. المهم اي حاجه واحد الجمع ديال شي حاجه نكره. ولكن ما تخلطوهاش. درت لا يجب الخلط هذه مع دي اللي هي موضوع درس اليوم بمعنى لي. اليوم راه كتعطي المعنى ديال لي لا فيت دي مير يعني ديال حفله الحفله للامهات. هذه الحفله للامهات ولا لا فيت ديال الامهات ديال ياك. وفرقوا بين هذه اللي هي نعاود نكررها مع دي اللي هي موضوع ديالنا اليوم. اللي نعطيكم مثال لا بال دي غارسون. كرة الاولاد ولا بالدارجه الكره ديال الاولاد حيت معرفه هنا الكره. هنايا كرة الاولاد حيت حنا هنا باش عرفنا واخا ما درناش الف ولا حيت عرفنا بالاضافه. ملي كنقولوا كرة الاولاد راه باينه هذيك الكره كنحددها. هنا في العربيه التعريف بالاضافه ياك. ماشي ضروري ندير لها الالف ولا حيت كاين التعريف بالاضافه. كرة الأولاد لا بال دي زونفون ديال الدراري. لاحظتوا معايا هنا دي زاربغ يعني نقدر نقول مهم شي حاجة دي زاربغ. وهنايا ديال هذا هو المهم. هذا غير ارتيكل يعني أداة باش نبين بأن هادو راه ما معروفينش وهما راه جمع. فاهمين؟ نتمنى من الله تكون الحصه مفهومه وواضحه. اي ملاحظه عندكم كتبوها لي في التعاليق. واللي بغى نشرحوا شي حاجه في الفيديوهات اللي فاتوا كتبوهم لي في التعاليق. نتمنى من الله من قلبي ان هذا الشيء يكون مفهوم وواضح. شكرا على المشاهده. نلقاكم في الفيديو المقبل ان شاء الله مع درس جديد.